الحمد لله الذي يمحو الزلل ويصفح ويغفر الخطأ ويسمح. سبحان ذي العرش والجبروت، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان من وثقت بعفوه هفوة المذنبين فوسعها، وطمعت بكرمه آمال المحسنين فما قطع طمعها، وخاقت السبع الطباق دعوات التائبين فسمعها. اللهم نور بكتابك قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واستر به عيوبنا، واشرح به صدورنا، ويسر به امورنا. اللهم اخلص به ضمائرنا، واصلح به سرائرنا، واشف به مرضانا، واشف به مرضانا، واشف به مرضانا، وارحم به موتانا، وارحم به موتانا، واغسل به دنس خطايانا. اللهم جد علينا بجزيل النعماء، واسعفنا بتتابع الالام، وعافنا من نوازل البلاء، وقنا شماتة الاعداء، واعذنا من درك الشقاء، واحقنا برعايتك الجميلة في الصباح وفي المساء. اللهم انا نعوذ بك من شر ما خلقت، ومن شر ما ذرأت، ومن شر كل ذي شر لا نحيط شره، ومن شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت أعلم بنا منا، فكمال جودك تجاوز عنا. إلهنا، وقف السائلون ببابك، وصاموا شهرك، وسمعوا تلاوة كتابك. اللهم فمن علينا وعليهم بالقبول والإجابة. إلهنا، إن عذبتنا فمن الذي يرحمنا؟ وإن تركتنا فمن الذي يؤوينا؟ وإن أبعدتنا فمن الذي يقربنا؟ إلهنا، أي داع دعاك فلم تجبه، وأي منقطع إليك فلم تصله. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اجعل الجزائر بلدا آمنا، سلاما، سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ الحدود واحمي الجنود، اللهم احفظ الحدود واحمي الجنود. اللهم بارك لنا في جيشنا، اللهم بارك لنا في جيشنا، اللهم بارك لنا في حال حمانا. اللهم اجعل الجزائر بلدا آمنا مطمئنا. اللهم يا من ذا الجلال والإكرام، نسألك في هذه الليلة المباركة الإجابة والقبول. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحم والدينا ومن علمنا ومن له حق علينا. اللهم كل من ساهم في بناء هذا المسجد، مسجد النصر، أعطه ولا تحرمه، زده ولا تنقصه، أكرمه ولا تهنه. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة. اللهم إنا ختمنا كتابك فاغفر ذنوبنا، فاغفر ذنوبنا، وبيض وجوهنا، وتقبل صيامنا وقيامنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اصلح بين إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم أعد عليهم رمضان سنين عديدة، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. وصلى الله وسلم.